السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. قصة نجاح مطاعم البيك في السعودية وكيف تميزت وواجهت أكبر المطاعم الأمريكية والعالمية. من منا لا يعرف مطعم البيك؟ ذلك المطعم الشهير الذي يقدم أطيب وجبات الدجاج البروست لأبناء المملكة، والذي تربع على عرش مطاعم الدجاج واستطاع أن يظل الأول لسنوات طويلة وما زال. حينما بدأت العديد من الأسر بالمملكة بتناول الطعام الجاهز بسبب ضيق الوقت للطهي لارتفاع معدلات العمل، كان قد وصل إلى السعودية في هذا الوقت عام 1970 الشاب الفلسطيني شكور أبو غزالة رحمه الله، الذي ولد عام 1928، فكان يبلغ من العمر وقتها 42 عاما، وكان متزوج ولديه ولدان. هنا فكر الراحل شكور أبو غزالة بإنشاء مطعم صحي ومميز للوجبات السريعة، لأنه رأى بأن السوق بحاجة إلى طعام يقدم بأسعار معقولة وفي بيئة نظيفة، فسافر إلى خارج المملكة وتعاقد مع شركة تسمى البروست، وكان هو أول المتعاقدين معها لاستخدام خلطات التوابل والمعدات الخاصة بها. وقد وضع كل مدخراته في هذا المشروع، وقام بتجديد مستودع قديم كان قد استأجره لضيق ذات اليد، وافتتح أول مطعم يقدم الدجاج المقلي المضغوط البروست في المملكة العربية السعودية عام 1974، وكان يقع على طريق المطار القديم في مدينة جدة في الشرفية. ولقد كان الاسم الأول لمطاعم البيك مطاعم بروست، ذلك قبل عام 1986، حيث تغير بعد ذلك إلى البيك. وكلمة البيك هي كلمة عثمانية مأخوذة من كلمة الباشا، ولكن لم يكن هناك إقبال كثيف في البداية عليه، حيث أن الجمهور لم يتقبل فكرة الدجاج البروست بسهولة، فلم يكن يزور المطعم أكثر من 100 فرد على مدار السنة. رغم ذلك فإن أبو غزالة كان شديد الإصرار على النجاح، وكان أبو غزالة هو من يطبخ بنفسه ويقابل الزبائن، فقد كان متكفلا بالأمر كله. وحينما بدأ الرزق يشق طريقه إلى يد أبو غزالة، إذا به يسقط طريحا للفراش بسبب مرض السرطان اللعين، شفى الله الجميع منه. وفي يوم 14 من أغسطس عام 1976 توفي أبو غزالة عن عمر يناهز 48 عاما. ومات الرجل، ولكن لم يمت حلمه رغم تراكم الديون عليه وإلغاء وكالة البروست للمطعم بسبب موت طرف العقد الآخر شكور أبو غزالة. تراكمت الديون على الأبناء الاثنين لشكور أبو غزالة، وهم إحسان ورامي، وخيرهم البنك ما بين الحجز على كل ممتلكات الوالد أو تسديد الديون في عامين. قبل الأبناء عرض البنك، وبالفعل بدأوا في عام 1978 بالعمل لتسديد الديون بعد سنتين من موت أبيهم. في تلك الأثناء كان الابن الأكبر إحسان أبو غزالة قد تخرج من كلية البترول والمعادن بالمملكة، فاضطر إلى ترك المجال واللحاق بحلم والده حتى يستطيع أخيه الأصغر رامي إكمال تعليمه كما فعل هو وينقذ ما يمكن إنقاذه. وكانوا يستخدموا التقشف لكي يكملوا المديونات المطلوبة للبنك، فكانوا يقومون بجميع الأعمال داخل المطعم بأنفسهم أيضا على نهج والدهما، من تقديم الطعام للزبائن ومسح الطاولات وتنظيف المطعم من أجل المحافظة على المال لتسديد الدين كاملا عن أبيهم. وبالفعل تم سداد كافة المديونات للبنك على مدى السنتين، وقد تعلموا من هذه التجربة كيف يحافظوا على أموالهم، وتعلموا أيضا أن لا يأخذوا قرض من أي بنك. وبما أنهم أصروا على معرفة كل شيء يتعلق بمجال عملهم، سافر إحسان إلى فرنسا لدراسة علم تكنولوجيا الإدارة، وعاد حاملا معه فكرا جديدا، وبدأوا في الاستغناء عن شراء الخلطات السرية من الشركات، وقاموا بإلغاء الوكالة، فهذا كان أمر مكلف عليهم، فعملوا على الخلطات السرية في محل سري لا يدري عنه أحد، وكانوا يجربونها على الزبائن دون علمهم لمدة 3 سنوات. وفي عام 1984 تم تطوير وصفة سرية خاصة بهم تحتوي على 18 نوعا من الأعشاب والتوابل،
وبالفعل زاد الإقبال ونجحت الخلطة ونجح معها مطعم البيك بعد أن كان أعلى مشارف الهاوية ليحقق مكان الصدارة في محافظة جدة حين وقتها. كان لهذا النجاح الاستثنائي الذي حققه مطعم البيك بجدة أثره في انتشار سلسلة مطاعم البيك في جميع أنحاء المملكة، وقد استمروا على أكثر من 25 عاما بسعر 10 ريالات للوجبة الواحدة، فكانوا يعملون باستراتيجية الربح الطويل وعدم استغلال المجتمع، وهذا الذي ساعدهم على هذا النجاح الموجود الآن، وما زالوا يعملون بهذه الطريقة رغم الزيادة البسيطة الآن في سعر الوجبات. أبرز ما يميز مطاعم البيك هو الازدحام الشديد على الفروع، وتحول هذا الازدحام لظاهرة مترافقة لافتتاح الفروع الجديدة لدرجة الاستعانة بالشرطة لتنظيم الازدحام حول المطعم. ويبقى سر النجاح في الصدقات والأعمال الخيرية التي يقومون بها، المعلنة منها والغير معلنة، فهذا مصداق حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل تزده بل تزده بل تزده. من هنا سطع اسم البيك عاليا في سماء المملكة، وسطع اسم شكور أبو غزالة معه رحمه الله. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.